بعد انهيار اتحاد كواكب المجرة بدأ عصر مضطرب سادت فيه الحروب بين جنود أقوياء طموحين، وكان هزيم الرعد واحدا منهم، وقد أصبح أمل الناس في توحيد المجرة بعد أن ثبت نفسه طرفا في الصراع، ولا سيما بعد حربه مع موسامي حاكمة تاي. لكن هزيم الرعد اصطدم بخصم يجاريه شجاعة وجرأة، إنه روجو حاكم كوكب رين. ثم استطاعت سيموني أن تعقد بينهما اتفاقا لإيقاف الحرب، لكن الاتفاق لم يصمد طويلا بسبب خطة الشرير سيمبي، وماتت سيموني بعد عدة أسابيع فقط من زواجها بهزيم الرعد. أدرك روجو وهزيم الرعد أنه لا مفر من معركة حاسمة بينهما تحدد القائد الذي سيوحد المجرة ويحكمها. كانت تلك المعارك منافسة بين المخططين الحربيين شاهين وكوسيشو أيضا. انتصر فيها شاهين وقضى كوسيشو بسبب خطأ في خطته على الآلاف من جنوده، ثم ضحى بحياته لينقذ سيده روجو من هجوم مدفع الرعد. كوسيشو لماذا التوقف؟ يجب أن نتابع هجومنا. جهزوا مدفع الرعد، الهدف هو البركان. استعدوا للإطلاق التالي. دخلوا مدفع الرعد. أيها الرجال، أسرعوا في إصلاح الأعطال. روجو عزيزي، لا تقولي شيئا أرجوك. ولكن كوسيشو لم يكن مخطط الحربية وحسب، إنه صديقي المفضل. قضينا طفولتنا معا، نشأنا معا، ثم قاتلنا معا، وبنينا الكثير من الأحلام معا. لم أكن أتخيل أن أفقده في يوم من الأيام. سيدي القائد، انتهت الإصلاحات كلها. رائع، والآن انطلقوا بالسرعة القصوى. مدفع الرعد مستعد للإطلاق يا سيدي. حسنا أيها الرجال، البركان تندفع نحونا بسرعة. حسنا يا روجو، سنطلق مدفع الرعد. أرجوك انتظر يا سيدي، لا يمكننا الإطلاق من هذه المسافة. ماذا؟ هذا صحيح، روجو تصرف بحكمة، إنه أهدأ مما توقعت. روجو، جميع أبراج المدافع مستعدة للإطلاق. ركزوا إطلاق النار على الصاعقة وحدها. نار! أطلقوا مدافعهم. أطلقوا أيها الرجال. وأصيبت مؤخرة السفينة، فليسرع فريق الإصلاح. أصيب جهاز التحكم، تحولوا إلى الدارة الاحتياطية. كوسيشو، سوف أنتصر عليهم قريبا. صديقي اطمئن، سأعوض عن هزيمتك.
ليستعد فريق السيوف. أيها القائد، ماذا نفعل إذا رفضوا قتال السيوف؟ عندها سنهاجم بقية سفن أسطولهم ونسحقها. حاضر. يندفعون نحونا، يريدون معركة بالسيوف. هذا ما أريده أنا أيضا. سنسوي الأمر رجلا لرجل. فريق السيوف استعداد. المعذرة يا سيدي القائد، لا داعي لمعركة السيوف هذه. يمكن أن نتراجع ثم نطلق مدفع الرعد. لا يمكننا أن نفعل ذلك، لأنهم سيهاجمون بقية السفن. الحل الوحيد أمامنا أن نقبل تحديهم. القائد على حق، الأمر خطير، ولكن لا بد لنا منه لننتصر. أيها القائد، هيا اندفع إلى البركان. حاضر. ما الأمر يا تاسكي؟ خائف؟ لا أبدا، على الإطلاق يا صخر. لكن كنت أتمنى لو أن القائد رماح معنا الآن. لا تحزن يا تاسكي، إنه معنا. إنه في ذاكرة كل منا. صخر. ليس القائد رماح وحده، بل سيموني وسانغرا كوساي وكوين أيضا. إنهم معنا لأننا لن ننساهم، أليس كذلك؟ أحيانا تقول أشياء لطيفة. لا، ليس أحيانا بل دائما. إلى جميع جنود الأسطول، أنا هزيم الرعد. اقتربت معركتنا من نهايتها. أريدكم أن تقاتلوا بكل قوتكم، لا تخافوا من المعركة. أيها الشجعان، اصمدوا حتى النهاية. دعونا نقاتل معا ونوحد المجرة معا. هجوم! روجو، تجنب ذلك. لا داعي. حسنا، أيها الموجه، إلى اليمين. انعطفوا إلى اليمين حالا. أنت بخير؟ نعم. إلى فريق السيوف، اهجموا! هجوم! أيها القائد، اسمع. لتنتظر القوة كلها هنا، لا تتحرك مهما حدث. حاضر. سيدي، ماذا ستفعل؟ هل ستلحق بفريق السيوف إلى البركان؟ أجل. سأقاتل روجو وأنتصر عليه، ثم سأوحد المجرة وأنهي الحروب. سأنشر الخير والأمان فيها. هذا هو طريقي، وعلي أن أمشي فيه حتى النهاية. شاهين، لينكسو، أوكن، أيها الرجال، إلى اللقاء. أجل، إلى اللقاء. إلى اللقاء. سنلتقي ثانية.
سننتظرك. السيدة سيموني سألتني إذا احتللت العالم من دون الناس الذين أحبهم هل سأكون سعيدا؟ أبدا. ولذلك عودي حالا إلى رين وانتظريني. روجو، سأنتصر وسأعود إليك لنحتفل بزواجنا وبالنصر ونوحد المجرة معا. سوف أنتظرك. عد إلي سالما. حسنا، سأبذل كل جهدي. مركبة. إنها مركبة النجاة الوحيدة التي خرجت من البركان. صحيح، أظن أنها يوسكي. هل نهاجمها؟ لا، دعها تذهب. سيدي، صحيح أن الحروب قاسية، لكن لا بد من الرأفة، فنحن بشر. لو أن السيدة سيموني هنا لفعلوا ما فعلنا. سيدي، سفينة القائد كاوبو تندفع بسرعة نحو البركان. ماذا؟ سيدي، سنقتحم البركان بعد 3 دقائق. هذا رائع. استعدوا لمعركة السيوف. حاضر. لا يمكن أن أكون بعيدا عنك أيها القائد هزيم الرعد. أريد أن أفديك بحياتي إذا اقتضى الأمر، فهذه رغبة أبي. انطلقوا بأقصى سرعة. تحركوا. القائد روجو. أخيرا يا هزيم الرعد، يبدو أنه لا بد أن نتعارك. روجو، كنت أشعر أننا سنلتقي ثانية ونتقاتل حتى نضع حدا للأمر. هذا صحيح، ولقد حان الوقت. سيفوز الأقوى. أنا مستعد. هيا لنبدأ. هيا يا روجو. كاوبو، انظر. هزيم! هزيم! تعال يا روجو. حسنا. هل سيتحقق ذلك الحلم يا ترى؟ التاريخ كله حروب، موت ودمار، ولكن البشر كلهم يحلمون. فهل يتحقق هذا الحلم ويسيطر الخير؟
هذا ما يتمناه كل منا. أجل. سيدي، لنساعد القائد. سيدي، دعوهما، سنكتفي بالمراقبة. ولكن تأملوا، إنها معركة حقيقية. أجل، بين رجلين حقيقيين ستغير مستقبلنا. هزيم. أتعرف، المرء لا يختار الزمن الذي يولد فيه، وكلنا يعلم ذلك. ونحن ولدنا في هذا الزمن المضطرب. صحيح، لا خيار لنا، نعيش هنا ونكون شهودا على هذه الأحداث العنيفة. سيدي، علينا أن نفعل ما في وسعنا لنحسن الوضع. بكل تأكيد، هذا واجبنا. إن وثقنا بأحلامنا وعملنا لتحقيقها، فلا بد لهذه الأحلام أن تتحقق ذات يوم. انظر، هزيم الرعد يقاتل ليثبت ذلك. هي المعركة الأخيرة يخوضها البطلان روجو وهزيم الرعد لينهيا صراعا استمر سنوات طويلة، جرى خلالها الكثير من المعارك، وسقط الآلاف من الجنود والناس الأبرياء، ومات الكثير من القادة أيضا. شوزين إمبراطور ساكورا، ودانجو إمبراطور جوجو، وجادر وشقيقاه، والسيدة مسامي حاكمة كوكب تاي. يتقاتل روجو وهزيم الرعد ليضعا حدا للقتال في المجرة، وليسيطر الخير والأمان في كل أرجائها. بعد أن فقد هزيم الرعد معلمته روجينا ثم زوجته سيموني، أصبح يعيش ليحقق حلمهما. أما روجو فقد خسر كوسيشو أفضل أصدقائه، وهو ماض نحو حلمه. استمر القتال وقتا طويلا، وقد أبدى كلا البطلين شجاعة وقوة لا نظير لها. جدي الذي روى لي هذه الحكاية الطويلة لم يخبرني من انتصر في المعركة، فذلك ليس مهما طالما أن الهدف الذي يسعى إليه البطلان هو نفسه. لكنه أخبرني بأن الحلم تحقق، وانتهى عصر الاضطراب، وعادت المجرة إلى وحدتها، فساد الخير في جميع الكواكب، وعاش الناس في سعادة وأمان، وهم يتذكرون الصعوبات التي عاناها أجدادهم وآباؤهم، والتضحيات التي قدمها الجنود الأبطال ليحققوا الحلم، وليتمتع من جاء بعدهم بالأمن والهدوء الذي حرموا منه. وتناقل الناس هذه الحكاية من الآباء إلى الأبناء على أنها حكاية محاربي المجرة، حكاية هزيم الرعد.